صباح الخير، مرحبا بكم. صباح النور. انا مجدولين من اغلانتين، رجعت لكم كالعاده. مرحبا بكم. اليوم نهار حد، قمت بكري برشا، حضرت لكم دي برودوي خدمناهم في اللابو متاعنا على الصباح، وتويكا جبنا منهم عينه من كل كعبه باش نعملوا مع بعضنا لايف. هيا وينكم جربياتي، هيا وينكم. صباح النور، صباح الورد، يومكم سعيد. مرحبا بكم، صباح النور، صباح الخير. هاي تلموا نحكيو شوية. مرحبا، صباح النور، صباح النور. ابعثوا لي هكا صباح خير ولا وردة ولا حاجة خنشوفكم. اللايف يقربني منكم برشا ويفرحني اني نشوفكم ونحكي لكم على البرودويات متاعنا اللي هما 100% ناتوريل. نعرفش هكا خير زعما. لا، صباح الخير، مرحبا بكم. انا مجدولين من اغلانتين، جيتكم اليوم جبت لكم معايا كيما العاده دي كادو من عند اغلانتين. سر الطبيعه اللي تستعملون اغلانتين باش تفرح كليوناتها العزاز عليها. مرحبا بكم، شرفتوني. نبداو اليوم. جبت لكم الدونتيفريز ناتوريل 100% بيو 100% ناتوريل، ميدن تونيزيا، مصنوع في اللابوراتوار نتاع اغلانتين. مرحبا بكم، صباح النور. دونك نرجعوا نحكيو. قلت لكم لي دونتيفريز نتاع اغلانتين مصنوعين من 4 بارفان مختلفين، ما ينجموا كان ينفعوا، ما فيهمش برودوي شيميك اجوتي، ما فيهمش سلفات، ما فيهمش فليور اللي هما يضروا باللثه والاسنان والفم واللسان. دونك برودوياتنا 100% ناتوريل 100% بيو، مفوحينهم بالصباح النور. عزيزه مرحبا بيك. قلت لكم 100% ناتوريل 100% بيو، ما فيهمش حتى اضافات كيميائيه، ما فيهمش سلفات، ما فيهمش سلفات. صباح النور، مرحبا بيك. ما كوزين، مرحبا بيك، مرحبا بيك. ما احلاه القليب. ميرسي عزيزه. اياديه بحري، مرحبا بيك، نتشرفوا بكم. مرحبا بكم، مرحبا بماكوزين، نتشرفوا بكم. حبيت نحكي لكم كما قلت لكم على لي دونتيفريز. عندنا 4 بارفان. عندنا الاولاني نبداو نحكيو عليه هو لو كلو دو جيروفل. سي ان دونتيفريز. الساعه نبداو اول حاجه نحكيو على العبوه نتاع دونتيفريز اغلانتين. دونتيفريز اغلانتين ما نحطوهش في دي تيوب، نحطوه في فلاكون ايرليس كما تشوفوا فيهم محلاهم، دي فلاكون ايرليس. هذوما لي فلاكون وقت اللي نحلوهم احنا ننزلوا نحلوا زاده هذه العبوه، هذه زاده تتنحى هكا باش يولي كاشتي. احنا ننزلوا هوني وهو يخرج الدونتيفريز. قد ما يخرج الدونتيفريز قد ما القعر هذايا يطلع الفوق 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 حتى لين يفرغ. شنو معناها؟ يعني الدونتيفريز نتاع اغلانتين لا يتعرض للهواء لا للبكتيريا، لا يشيح ولا يشيه شامبينيون. خاطر نعرفوا احنا في السال دو بان على اللافابو فما برشا بكتيريا برشا شامبينيون. سيت اون بلاص اوميد هكا شويه، دونك يتكاثر فيها الميكروبات. دونك احنا كيف نحطوه في عبوه كيما هذه رانا نستحفظوا عليه ما يظهرش جمله. دونك انت كيف تحطه على البروسادون تاعك تعاود ترجع الغطاء هذايا في بلاصتو ويقعد محمي من البكتيريا ومن الجراثيم. الى جانب ذلك هو قلت لكم اللي هذايا مفوح بالويل اسونسيال دو كلو دو جيروفل، معناها عود القرنفل، بالزيت الاساسي نتاع عود القرنفل. واحنا نعرفوا قيمه عود القرنفل قبل جداتنا واماتنا والرجال الكبار. قبل وقت اللي واحد كان يمرض ما كانش يمشي للدونتيست، كانوا يعطيوه عود قرنفل يحطوا على سنته اللي هو توجع فيه. علاش؟ على خاطره انتي انفلاماتوار، انتي شامبينيون، انتي بكتيريان، و مهفت، مهدئ للالام، معناها يهفت ويريح. دونك بالنسبه لنا الدونتيفريز نتاعنا مفوح بالزيت الاساسي العود القرنفل، ما فيش حتى اضافات كيميائيه. الفورميل نتاعو تتكون كيما تشوفوا هنا كاتبت لكم من 30% غليسيرين. هوني تلقى الكومبوزيسيون كامله. ما يتكون كان من اون غوش هي اللي تصلح للبروساج دي دون، دونك تنظف. سي اون غوش مينيرال مستخرجه من الاحجار اللي خلقهم ربي. دونك ما هيش برودوي مصنوع في لابوراتوار. وكما قلت لكم سي ان برودوي فيجيتال ناتوريل بيو. هذه البارفان الاولى عود القرنفل.
نكتب لكم هنا الخصائص نتاعو الدونتيفريز هذايا. بالنسبه للي يبيعود القرنفل هو نيتوايون اون بروميير ليو، بروتيكتور يحمي معناها، ريباراتور يصلح الاسنان التالفه، بيوريفيون معقم يقضي على البكتيريا والشامبينيون، اي لي بارفيمون معناها ريحه تعود القرنفل ياسر بنينه. وقت واحد يتكلم بعد ما يحك اسنانه ولا يتنفس ولا يعمل هكا تخرج ريحه بنينه. البارفان الثانية هو الكالاتوس، الكالاتوس بيو، ويل اسونسيال دو كاليبتوس بيو. علاش؟ على خاطر النبته هذه خلقها ربي في الجبل وحدها، تطلع في الجبل، دونك ما فيهاش تدخل بشري، ما فيهاش معناها كيميائيات تتزاد، هي طبيعيه 100% بيو. على خاطرها الكالاتوس تعرفوه يطلع وحده في الغابه. دونك الدونتيفريز بالكالاتوس يحمي اللثه، يحمي الاسنان، يحمي اللسان من البكتيريا، من الجراثيم، من التسوس. هو رومينيغاليزون، دونك يعاود تكوين الاسنان التالفه، خاطر هما تعرفوا الاسنان يتكون من عده طبقات، فما طبقه ساعات هكا تبدا تدقش، دونك هو يعاود يغلفها ويعاود يحميها ويحافظ عليها. سي ان برودوي نيتوايون، بروتيكتور، رافريشيسون، بيريفيون اي بارفيمون، يعني معقم، يفرشك، يعطيك ريحه بنينه ويحمي الاسنان واللثه واللسان. دونك هذايا بالكالاتوس. كيما العاده نقول لكم هنا تلقى الكومبوزيسيون نتاعو كامله، وراهو فيه 30% جليسيرين. وتعرفوا منافع الجليسيرين فيجيتال اللي تستعمل فيه إيغلانتين، حكيت لكم قبل في فيديوهات، اللي يحب يرجع للفيديوهات نتاع إيغلانتين في اليوتيوب يجم يدخل على القناه نتاع اليوتيوب نتاع إيغلانتين ناتور ويشوف الفيديوهات نتاعنا الكل، كيفاش نجمعوا النباتات نتاعنا اللي نستعملوهم، كيفاش نستخرجوا منهم الروح نتاعهم والزيت نتاعهم. الكلهم دي فيديو انا نصورهم لايف والا مسجلين ونهبطهم لكم الكل على القناه نتاع اليوتيوب ولا على الباج نتاع الفيسبوك ولا على الانستغرام، على لينكدين، على التيك توك، على القنوات الريزو سوسيو الكل. مرحبا بكم الكلكم، تشرفوني وتعرفوني ومرحبا بكم في كل وقت. البارفان الثالثه اللي باش نحكيو عليها اليوم السيترون بالويل اسونسيال دو سيترون بيو. هاني نكتب لكم هنا، نحط لكم التصويره ونكتب لكم ويل اسونسيال دو سيترون بيو، وهوني نحط لكم اللي هو بالويل اسونسيال دو مونت بيو. نحكيو الساعه على السيترون. الكلنا نعرفوا منافع السيترون، سي ان اسيد. يعيشك ما كوزين، ميرسي برشا قلوب نعطيك، يعيشك ميرسي بيان. قلت لكم السيترون سي ان اسيد يحمي الاسنان ميرسي بيان، يحمي الاسنان، يحمي اللثه. فما ناس مسكنات مجرد انهم يضحكوا تترشق سنونهم بالدم، اللثه نتاعهم تترشق بالدم، ولا لوغ دو بروساج يترشق بالدم. هذاك معناها على خاطر الدونتيفريز اللي يستعملوا فيه فليول وفيه سلفات، وهذوما الزوز هما قويين ياسر. سو سون دي برودوي قويين برشا ويضروا البدن نتاعنا. جران سيرفاس موجود لا يعزيزه، سيتون مارك نتاعنا احنا نتاع إيغلانتين ناتور، مصنوع في اللابوراتوار نتاعنا. نصنعوا دي بتيت كونتيتي، ما نصنعوش برشا على خاطر ما فيهش كونسيرفاتور. احنا باش نحميوه حطيناه في فلاكون ايرليس. الفلاكون ايرليس كيما حكيت لكم قبيله شويه ما يدخلوش الهواء، ما تدخلوش البكتيريا، ما يدخلوش الشامبينيون، ما يتعرضش لحتى شيء. دونك هذاك علاش ما نحطولوش كونسيرفاتور، وما نحطوه ما نصنعوش بكميه كبيره باش ما يقعدش 6 شهور وعام على الرف يتباع. بالنسبه للإيغلانتين يتباع عندي انا، كان تحب مدام لميا تكلمني على 92 227 397 92 227 397، ولا ادخل على الفيسبوك كلمني على الفيسبوك على الميسنجر ولا على الانستغرام، ولا اللي تحب انت تحب تتحصل عليا فاسيلمون تلقاني، ونمرو التليفون عطيتهولك. هذايا كيما قلت لكم بنفوح بالسيترون بيو، بالويل اسونسيال دو سيترون بيو. والسيترون سي ان اسيد، والاسيد راهو يقضي على البشره على البكتيريا، وراهو ينفع برشا الأسنان واللثة. البارفان الرابعة والأخيرة اللي خدمتها إيغلانتين ستار يا ربي هو المونت. احنا نعرفوا اللي فما برشا أنواع في المونت، فما النعناع وفما المنتهى وفما المونت دي شان. هذايا المونت دي شان
الموند دي شون معناها هو النعناع اللي يعيش في الغابة، النعناع اللي يطلع وحده، ما نحطولوش حتى مقويات كيميائية، ما نحطولوش حتى شيء من عند ربي. دونك هو بيو 100%. ناخذوه احنا نفوحوا به الدونتيفريز نتاعنا. الدونتيفريز نتاعنا العبوه فيها 64 جرام، مش شويه، ثقيله باهيه. ارليز شوفوا محلاها. نحط لكم هنا المعلومات اللي تخصوا لكلهم، من شنو مصنوع هذه الكومبوزيسيون، من شنو مصنوع، بالكعبه نحطهم لكم. ولهنا نعطيكم بعض النصائح للاستعمال. وهنا الشركه نتاعنا السيت ويب نتاعنا www.eglantinnature.com. تنجم تلقاه هوني وتدخل على السيت ويب نتاعنا وتشوف لي برودوي، تشوفهم من شنو يتكونوا، تشوف برشا معلومات عليهم، كل مكون علاش حطيناه هنا. لي دونتيفريز نتاعنا راهم مصنوعين ب 30% جليسيرين. تعرفوا منفعه الجليسيرين؟ مرحبا دليله، مرحبا بيك عزيزه. دونك كيما قلت لكم عندنا 4 بارفان، النعناع والسيترون والعود القرنفل والكالاتوس. بالنسبه للبرودوي نتاع ايغلانتين راهم 100% ناتوريل، من غير اضافات كيميائيه، 100% بيو. ما نستعملوا كان النباتات والمينيرال، ما نستعملوش السلفات، ما نستعملوش الفليول، ما نستعملوا كان حاجات طبيعيه خلقهم ربي، ما نستعملوش حاجات تضر باللثه واللسان والاسنان وما تتسببش السرطان. بالنسبه لينا كما قلت لكم العبوه نتاعنا ياسر حلوه. تتنحى هذه الاولى خاطرو كشتي من الاول، تتنحى هذه قبل هكا، بسم الله، هكا تتنحى هذه، لا تنحيها وبعتالي تستعملوا. وكل ما انت تزيد تستعمل الدونتيفريز القعر نتاعو يطلع الفوق، وبالتالي عمره ما يمس الهواء، عمره ما يمس الماء، عمره ما يمس الهواء، محمي من البكتيريا، محمي من الشامبينيون، يحافظ على اللثة، يحافظ على الأسنان من التسوس. اللي عنده ديجا سوسة راهو عنا عود القرنفل راهو يهفت ويريح ويحافظ على الأسنان واللثة واللسان. ما عادش عندي حاجة كبيرة نجم نقولها لكم. اللي تستحق أي حاجة تجم تسألني، أنا على ذمتكم، أنا على ذمتكم. مرحبا بكم في كل وقت. تجموا تكلموني على 92 227 397، وإلا تدخلوا على www.eglantinnature.com، ولا تدخل على الميسنجر ولا على الفيسبوك ولا على الانستغرام ولا تويتر ولا تيك توك، تلقوني في كل بلاصة. مرحبا بكم. حتى على لينكدين موجودة. لي برودوي نتاعنا الكلهم ناتوريل. اللي تحب تتعرف عليا وتعرفني انا شكون وين قريت وين تعلمت وكيفاش خدمت، ما عليها كان تدخل على نوتر فيلوزوفي في www.eglantinnature وتلقى المعلومات اللي تحسها اللي تستحقها كلها، وتعرف لي برودوي نتاعنا هذا من شنو مصنوع، لي زانغريديون وحده وحده، وكل وحده علاش حطيناها وشني الفايده منها. وزيد اضافه الى هذا ما نعطيكش منها الفايده كان على الاسنان اكهو. مثلا هنا ندخلوا نلقاو الكلاتوس ونقول لك راني هنا حطيت الزيت من المستخرج من الكلاتوس، وراهو الزيت هذا ينجم ينفعك في الحاجه الفلانيه. جيل نيتوايون بور بو ميكس موجود عندنا مدام نادية، مرحبا بيك ما كوزين. موجود عندنا لو جيل نيتوايون بور بو ميكس، واما انا ننصحك اكثر، موجود عندي راني نخدم فيه ونبيع فيه، لكن انا ننصحك اكثر باش تجرب لي سافون ناتوريل نتاع ايغلانتين. لي سافون ناتوريل نتاع ايغلانتين راهم مصنوعين من البير دو كاريتي، معناها زبدة الشيا، مصنوعين من ويل دو نوا دو كوكو، من البير من زيت الزيتونة والويل دو غيسان. وراهو عندنا اللي هما مفوحين باللي زويل اسونسيال، اما بور بو غراس ولا بور بو ميكس ولا سبيسيالمون بور بو سيش. وعندنا زاده بالعسل اللي هو يصلح لانواع البشره الكل، خاصه منهم البو سيش. وعندنا برشا انواع. اذا كان عزيزتي تحب تدخل على الخاص نحكي لك اكثر على البرودويات نتاعنا، والا كيما العاده حل عليشك الراجل المغشش. مرحبا بيك عزيزه. وعندي راهو لي جيل نيتوايون بور فيزاج، عندي زوز انواع، عندي بالسيترون وعندي بالشربون. تو المره الجايه نعمل لكم عليهم هما. اما انا نحبذ اكثر الصابون على خاطر الصابون بيو اكثر.
وانا راني ما نغشش اللي فما حاجه ناتوريل اكاهو ونقول لك راهي ناتوريل اكاهو، وحاجه ناتوريل اي بيو ونقول لك راهي ناتوريل اي بيو. لي 4 بارفان تاع الدونتيفريز اللي جبتهم لكم اليوم اللي معايا اليوم راهم لي 4 بارفان بيو الاربعه، اهو ما تشوفوا فيهم قدامكم، شوفوا محلاهم، عود القرنفل، النعناع، القارص والكلاتوس. ان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم، ان شاء الله بون ويكاند، ان شاء الله نهاركم مبروك سعيد. مرحبا بكم الكل. اللي تستحق اي معلومه تكلمني على التليفون هاك عطيته لكم، ولا تدخل على الفيسبوك. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا مرحبا، برشا حب وبوسه كبيره. باي باي.